السلام عليكم احبابنا والسلام عليكم خياتنا، ان شاء الله تكونوا ça va. اليوم جيتكم sujet على واحد الفئة تاع شيرات اللي مخسرين المجتمع. alors شيرات كي يكونوا في دارهم ياكلوا سباغيتي مقارون فلاغوغرون وفاهمين و normal دوش بالماء بارد، normal ما تحميه ما والو، كشغل عايشة عيشة ضنكا. بصح à part الزواج متزوج وكاع تبدا تقلش على راجلها. Voilà، هادي les connexions، هادي لي داري وحدي، نبغي المحامي، نبغي ناكل الماكلة غير ليكس، فاهمين. هادي problème تاع المجتمع اللي عايشين فيه، تاع واحد الشيرات، تاع واحد الفئة من الشيرات هادو، parce que اللي شبعانه في دارهم عمرها ما تقلش على راجلها، قسما بالله. بصح اللي جيعانه في دارهم العكس، تقلش على راجلها، قال ديلي وديلي. راكم من نيتكم الفئة تاع شي الجرثوميات، راكم من نيتكم، parce que déjà نتوما تلعبينها شغل لاعبينها حاجة كبيرة، لاعبينها حاجة كبيرة، لاعبينها كو. نتوما قاوريات تتصور، نتوما تدو تصاويرهم صح، على ما ديروا تصاويركم نتوما، على ما ديروا تصاويركم وباش هكا القاوريات هما يدو تصاوير تاعكم ويديروهم في ال profil تاعهم هكا، خلوهم قال l'Algérie عندهم الزينة يكونوا حاقرينهم او غير ما تدو من عندهم كما الاستيراد وكاع، استيراد تصدير ماشي غير استيراد استيراد، راكم فاهمين. هو الشيء تاعنا نعلو الشيطان، الفئة تاع الشيات نعلو الشيطان. وخطيكم اللي تبغوا تصوروا صبعيكم وكاع، طلعوا غير شوية بنشوفوا ال jambe اللي فيها الشعر، parce que باينة بلي متحسنوش ال jambe وال mollet معمرين شعر وكاع. تصوروا في صبعيكم، قال لي خانها الزين تصور الكرعين، هادي عليكم انتوما، فاهمين الشيرات، راكم فاهمين. وتاني نزيدكم حاجة تاني، هادوك اللي راكم ديروا تاع سناب شات، دير صورتك وديري هنايا هذيك تاع حاشاكم تاع الكلب بودنيه وكاع، ولا تاع حمار ولا حاشاكم. كاين واحد الشيء تيديروه، كاين واحد الشيء تلصق عليكم، قسما بالله تلصق عليكم زعما، هادي والله لا تلصق عليكم زعما، وحسيتو بلي نتوما من هادوك النوع تاع الحيوانات هادو. على واحد الشيرات، وهادي مقصودة على واحد الشيرات spécial، هما راهم عارفين رواحهم كون يسمعوا هذا ال message راني عليكم نتوما. وحاشا بنات فاميليا، parce que كاين بنات فاميليا اللي يستاهلوا، كاين بنات فاميليا الشابات والعاقلات هادوك حاجة قليله، وكاين الموسطاشات. alors خوتي، كان معكم خوكم إربان، نموت عليكم، متنساوش abonnez. السلام عليكم.